وبين يدينا هذا المتن ديل الطالب لمؤلفه مرعي بن يوسف الكرمي المتوفى سنة 33 وألف للهجرة. وقبل أن ندخل في مسائل هذا المتن أحب أن أشير إلى مسألتين. المسألة الأولى أن مثل هذا المتن هو من باب الوسائل ليس من باب الغايات، سواء درسنا متنا في مذهب الإمام أحمد أو متنا في مذهب الإمام أبي حنيفة رحمه الله تعالى، كما لو أخذنا ملتقى الأبحر للحلبي، أو أخذنا متنا في مذهب الإمام مالك رحمه الله تعالى كمتن الرسالة أو مختصر خليل، أو أخذنا متنا من متون الشافعية كالمنهاج أو التقريب أو غير ذلك. هذه المتون هي من باب الوسائل وليست من باب المقاصد. القصد هو معرفة مراد الله ومراد رسوله صلى الله عليه وسلم، وعلى هذا لا مشاحة، سواء درسنا في متون الحنابلة أو متون الحنفية أو المالكية أو الشافعية أو حتى في متون أخرى غير ما ألف على أنه تأليف مذهبي، كما لو أخذنا الدرر للشوكاني رحمه الله تعالى. المراد من ذلك هو أن نفهم مراد الله ومراد رسوله صلى الله عليه وسلم. وكل مسألة يطرقها صاحب هذا المتن هي في الغالب تجدها في المتون الأخرى. فمثلا هنا تكلم المؤلف رحمه الله تعالى عن أقسام المياه، وذكر أن أقسام المياه 3: طاهر وطهور ونجس، كما سيأتي تقريره إن شاء الله. تجد أن هذا الكلام موجود في متون الحنفية والمالكية والشافعية، فما تفهمه في مسائل هذا المتن هو بنفسه تجده في متون المذاهب الأخرى. فأنت إذا فهمت هذه المسألة وفهمت كلام أهل العلم رحمهم الله تعالى فيها وما هو الراجح من هذه المسألة، تستطيع أن تطبق ما تدرسه في هذا المتن على بقية متون أهل العلم. وأنا كثيرا ما أرجع عندما أقرأ في مثل متون الحنابلة أرجع إلى متون الحنفية ومتون المالكية ومتون الشافعية فأجد المسائل متقاربة، وكثيرا ما أجد أن ما يطرقه أصحاب هذه المتون متقارب، وقد يتوافق المذهب، قد يتوافق مذهبان أو 3 في مسألة ويخالفهم المذهب الرابع، وقد تتوافق جميع المسائل جميع المذاهب على حكم هذه المسألة، وقد ينفرد الحنابلة بحكم المسألة أو ينفرد الحنفية أو المالكية إلى آخره. المهم نفهم أيها الأحبة أن هذه المتون هي من باب الوسائل وليست من باب المقاصد. هذا في باب النظر، الباب النظري. أما الباب التطبيقي فنحن متعبدون بما قال الله وقال رسوله صلى الله عليه وسلم. والباب النظري أوسع من الباب التطبيقي، باب التعلم أوسع من باب العمل. فنفهم أيها الأحبة هذه المسألة.